اللهم أحينا في الدنيا على توحيدك، وأمتنا على توحيدك، وثبتنا اللهم بقولك الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم اجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحينا على سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنته، وأمتنا على ملته، واقبضنا على هديه واقتفاء أثره. اللهم أوردنا حوضه، واسقنا منه شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا في الجنة من أهل جواره وصحبته يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا. ذكرنا يا كريم منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى، واجعل تلاوتنا خالصة لوجهك. اللهم اجعل تلاوتنا خالصة لوجهك، ليس لأحد فيها حظ ولا نصير، ليس لأحد فيها حظ ولا نصير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا، وارحمهم كما ربونا صغارا، ووفقنا للبر بهم أحياء كانوا أو أمواتا. اللهم من كان من آبائنا وأمهاتنا حيا فمتعه بالصحة والعافية، اغفر ذنبه واشرح صدره ويسر أمره وقض دينه. اللهم اشف مريضهم وعاف مبتلاهم، وأعنا على برهم والإحسان إليهم. اللهم اغفر لنا تقصيرنا في برهم، واجزهم عنا أفضل ما جزيت والدا عن ولده، ضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، وأوجب لهم رفيع الدرجات، واجعلهم عندك في أعلى أعالي الجنات. يا فاطر الأرض والسماوات، اللهم ومن كان من والدينا ميتا فنسألك أن تغفر ذنبه، وأن توسع له في قبره، وتنور له فيه، وأن تجعل قبره روضة من رياض الجنة، وأن تجمعنا بهم في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم ووالدينا وأزواجنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، تقبل صيامنا وقيامنا، وتجاوز بفضلك عن تقصيرنا، واجعلنا ممن صام هذا الشهر وقامه إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا جميعا بهداك، واجعل أعمالنا في رضاك. نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم.
اللهم يا حي يا قيوم أحينا إذا كانت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى. ونسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع. ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت. ونسألك لذة النظر إلى وجهك، والشوق إلى لقائك، في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، أولها وآخرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا، وخطأنا وعمدنا، وكل ذلك عندنا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا وأصلح بنا، واهدنا واهد بنا، ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا هداة مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، برحمتك يا أرحم الراحمين.